أهلا بكم. عكس كل التوقعات عين الاتحاد الجزائري لكرة القدم الإسباني لوكاس الكارات مدربا جديدا للخضر خلفا للمقال البلجيكي جورج ليتنس. الاتحاد الجزائري أعلن هذا الخبر رسميا على موقعه الإلكتروني مشيرا إلى أن المدرب الجديد للخضر سيتسلم مهامه في الأيام القليلة المقبلة. يأتي هذا الإعلان المفاجئ بعد أن تحدثت وسائل أعلام الجزائرية في وقت سابق عن توصل الاتحاد لاتفاق مع خوكين كامباروس لتولي هذه المهمة. هذا وكان الكارات قد أقيل قبل أيام من تدريب غرناطة الإسباني بعد ترك نتائج مع الفريق الأندلسي ليعين مكانه الإنجليزي تونسي آدامز. توج الأهلي بلقب كأس السوبر الإفريقية لكرة اليد بعد فوزه على فريق الزمالك ب 29 هدفا مقابل 23 في اللقاء الذي أقيم في مدينة أكادير المغربية. الأهلي أنهى الشوط الأول متفوقا ب 15 هدفا مقابل 12 قبل أن ينهي